تخيل معايا تبقى ماسك تليفونك وتشوف صورة عادية جدا وانت بتقلب، وبعدين تعديها، وبعد ساعات أو أيام تكتشف قصة مظلمة جدا ورا الصورة دي. فسماعتك الجميلة ومشروبك الأجمل، وجهز نفسك. أنا يوسف طه، ودي الجريمة الحقيقية. في الصورة دي بنشوف راجل مبتسم جدا وشايل ابنه على كتفه، وحواليه بعض الناس، وعلى شماله عربية بسيطة. وبنعرف إن الراجل ده أسباني، وكان واخد ابنه في رحلة في مدينة أوما في أيرلندا الشمالية سنة 1998. بس الحقيقة إن العربية البسيطة اللي على شمالهم كانت محملة ب 200 كيلو من المتفجرات القوية اللي انفجرت بعد لحظات من الصورة دي. واللي عمل الانفجار ده كان تنظيم فيه بعض الجنود من الجيش الأيرلندي، وما كانوش موافقين على قرارات الجيش نفسه خدها في نفس السنة دي. الانفجار ده نتج عنه موت 29 شخص وإصابة 220 تانيين. والحظ كان مع الأب وابنه إنهم نجوا من الانفجار ده، بس للأسف الشخص اللي صورهم مات. في الصورة دي بنشوف شخص اسمه ديفيد بيشتغل عالم بحث في البراكين، قاعد ومبتسم جدا للكاميرا وماسك قلم في ايده وبيكتب بعض الملاحظات في الدفتر بتاعه. والشخص اللي بيصوره كان هاري، واللي كان المساعد بتاعه. كان شخص هادي جدا ومتحمس جدا. والمكان اللي موجودين فيه هو جبل سانت هيلينز في واشنطن، وسبب وجودهم هناك كان انهم بيبحثوا عن وقت حدوث بركان هيحصل في المكان ده. وللأسف بعد 13 ساعة من الصورة دي البركان حصل وديفيد مات فيه، وما قدروش يلاقوا جثته أبدا ولا حتى اللي اتبقى منها. المفروض اليوم ده هاري هو اللي كان هيراقب حدوث البركان، بس في اللحظة الأخيرة جاله ميعاد وديفيد هو اللي فضل مكانه. ولما هاري عرف اللي حصل اتصدم جدا، بسبب انه هو اللي كان هيموت، وكمان انه كان سبب في موت معلمه او الشخص اللي بيتطلع يكون زيه. وللأسف بعد الحادثة دي بسنوات هاري مات في بركان تاني حصل في اليابان. ساعات القدر بيعمل حاجات غريبة جدا. في الصورة دي بنشوف دب أسود كبير على بعد حوالي 30 متر من المصور، والواضح في الصورة إنه كان ماشي ورا المصور. المصور ده كان اسمه دارش، طالب في الجامعة وعنده 22 سنة، وكان رايح رحلة في الغابة مع 4 من صحابه في الجامعة. وللأسف الدب ده كان بيطاردهم، فقرروا الانفصال عشان يتوهوا الدب. ولما رجعوا اتجمعوا كان ناقصهم واحد، والواحد ده كان دارش. فبلغوا الشرطة على طول عشان تساعدهم يلاقوه. وبعد وصول الشرطة ب4 ساعات لقوا جثة دارش مشوهة بعد تعرضه لهجوم من الدب، وبعد ما صوروا بلحظات بس. ولقوا معاه تليفونه اللي كان عليه الصورة المشؤومة دي. بنشوف هنا صورة مهزوزة لشخصين، وكأن اللي كان بيصور الصورة كان خايف. وباين ان الصورة كأنها في حفلة معمولة في البيت، وهي فعلا كانت حفلة معمولة في البيت. والشخص اللي ماسك الكوباية في ايده هو اللي عاملها بعد ساعات بس من قتل والده ووالدته في نفس البيت، عن طريق انه فضل يضربهم بمطرقة ضخمة على رؤوسهم لحد ما انهى حياتهم. الشخص ده اسمه تايلر، ومن وهو عنده 10 سنين وهو بيهدد والده ووالدته انه هيقتلهم بسبب تشددهم عليه. في اليوم اللي قتلهم فيه نزل بوست على الفيسبوك وقال انه ممكن يعمل حفلة في بيته النهاردة. طبعا اصحابه ما صدقوش، لانهم كانوا عارفين ان اهله متشددين جدا ومستحيل يوافقوا انه يعمل حفلة في بيته. ولكن بعد البوست ده بساعات تايلر فعلا قتل اهله، ونزل على الفيسبوك بوست تاني وكتب فيه: حفلة دلوقتي في بيتي، كلموني. ولما الناس وصلت للحفلة بدأ يقول لهم انه قتل اهله. وفي بعض الناس اللي خافوا ومشيوا، وفي بعض الناس التانيين اللي ما صدقوش اصلا وافتكروه تحت تأثير الكحول. بعدين تايلر خد صاحبه اللي معاه في الصورة عشان يوريه جثث والده ووالدته اللي كانت في الدور العلوي من البيت، وفي نفس المكان اتصوروا الصورة. واعتقد دلوقتي فهمت ليه اللي كان بيصور كان خايف. بعض الاشخاص في الحفلة بلغوا الشرطة. بعدين تايلر هرب، بس في النهاية الشرطة قبضت عليه واتحكم عليه بالسجن مدى الحياة دون إمكانية الإفراج المشروط.
في الصورة دي بنشوف بنت اسمها جولي عندها 18 سنة، واقفة على مكان عالي وبتصور المنظر الخلاب اللي قدامها، وكان معاها حبيبها القديم اللي كان اسمه لورين وعنده 20 سنة. وبعد الصورة دي بدقايق بس لورين أطلق النار مرتين على رأس جولي، وبعدين رمى جثتها من فوق المكان العالي ده. وبعدها بشوية اتصل بالشرطة واعترف بجريمته البشعة دي. وبنعرف إن لورين كان على علاقة بجولي لمدة 10 شهور، وبعدين جولي انفصلت عنه، ولكن فضلوا صحاب. وفي يوم من الأيام اتصل لورين بجولي وقال لها إنه هياخدها في رحلة للمكان اللي كانت متصورة فيه، وهي للأسف وافقت، وهناك نفذ جريمته. اتحكم على لورين بالسجن لمدة 52 سنة. في الصورة دي بنشوف رجل وامرأة متصورين، والصورة تبان عادية جدا وقديمة، وكانت متصورة في برنامج مواعدة كان بيتعرض على التلفزيون في السبعينات. والمرأة اللي في الصورة اسمها شيريل، والراجل اسمه رودني جيمس الكالا. والحقيقة ان في وقت الصورة دي رودني كان قاتل 4 أو 5 سيدات بين سنة 1977 وسنة 1979، وكان بيعذب ضحاياه عن طريق انه بيفضل يخنقهم لحد ما يفقدوا وعيهم، وبعدين يستنى لحد ما يستعيدوا وعيهم ويرجع يكرر العملية دي تاني لحد ما بينهي حياتهم. والإعلام وصفه وقتها بأنه آلة قتل، ومش معروف عدد ضحاياه بالظبط. وبعدين تم القبض عليه واتهموه ب5 جرائم قتل، وبعدين هو اعترف بجريمتين تانيين واتحكم عليه بالإعدام. والحقيقة إنه في الصورة دي كان كسب موعد غرامي مع شيريل اللي كانت معاه في الصورة، بس بعدها هي ما وافقتش تروح معاه الموعد ده لأنها وصفته بأنه كان مخيف وغير مريح بالنسبة لها أبدا. وتقريبا هي أنقذت نفسها من الموت في الليلة دي من غير ما تاخد بالها، وده اللي المفروض أي حد يعمله. ما تحطوش نفسكم في مواقف مريبة وغير مريحة، لأن انتوا ما تعرفوش ممكن إيه يحصل لكم في الآخر، زي مثلا إنكم تموتوا بأبشع طريقة ممكنة. ما تنسوش تعملوا لايك وشير وكومنت للفيديو لو عجبكم، وسبسكرايب للقناة لو عجبك المحتوى اللي بقدمه. ويوتيوب مقتنع ان الفيديوهات اللي هتظهر هنا او ظهرت هتعجبك، فشوفها وقول لي رأيك. خدوا بالكم من نفسكم وانتظروا كل ما هو قادم.